في النظارة أذنه هني. لا بس أنا أنا عارف أو وش حتى وش مبطوط كده. حزب أو ماما جايش مال. هاي استنى هاي نظارة لازم نأخذها لمسيوناجي هيك. قول بس فتحنا. الله يا دودو وبتتساءل. لازم تلبس النظارة العجيبة مشان تقدر تغني هاي بتعطيك العرب. حبيبي وانت بعيد الله مشتاق للمسة ايدك من غير ولا همسة افكر فيك هتحس غير لمسة غير بتقول لي وحدك على لا مش شرطة دلوقتي على علي مش منيحة اوه انا اخش انا يا عم ارسمني يا عم ارسمني يا عم من دون لا دلوقت خلق هنا الدار عملت غني حبيبي وانت بعيد مش حافظتها بحبها بس ما حبيبي وانت بعيد بحب عيون وضار قلنا نشق النار عيون وضار قلنا نشق النار ضحكة طيار يا جماعة ما انا بطلع حاجات من عيني حشرات يا عاشقة الورد يا زي العالم بعيني ان كنت على وعدي على فكرة عيني يعني عمري ما عيني ما عملت كده يا عاشقة الورد ان كنت على وعدي الله فحبيبك منتظر حلاوته يا دود يا عاشقات حلاوته في المنسيه كملها بليز الاحلى كوبليه حير ننتظر تعي انت ليش قاعده اوف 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 راسي واحدة
بعدين عندنا رياضة بكرة الصبح بكير وبده يهلك إلهنا بكرة ناجي. مش فايقة ده بكرة يطلع عينينا. انتوا تعملوا فيا كده امبارح؟ طب يلا والله ايه ده؟ اف عيني يا جماعة، عيني بتحرقني بجد. حطي من الأطراف تبعوني اللي بال حطيت ما في شو المشهد؟ أنهي بتوع البنات فوق العين أنهي بتوع اللي فوق النشافة بوكس محطوطين مكتوب عليهم ليان فين في على ال فوق النشافة فوق النشافة النشافة اللي بتلف دي ده. في إيه مالك حبيبتي مالك؟ احكي لي فضفضي لي. تفتكري يا ساره ده من الرموش فعلا؟ ها والله مو عم طلع شيء ابيض، مو عم طلع شيء ابيض يا عم انا بدع فيه عم تفكرون بس عم تفكرون عم يطلع شيء ابيض. غني غني بدي انس قبل ما انام. مش طايقه يا غايب ليه ما تسال؟ لا ما تسال ربنا اصلي ليك بهيش معقول معقول انساك معقول تنساني؟ لا محاولة نزل الطبق مش انت ما تتعب انه صفت تعبان بطنهم يعني عم تغني عالي اشتقت لك قد الدنيا اللي سمعت قد الدنيا قد الدنيا فيري ساد بحبك قد الدنيا قد الدنيا قد الدنيا لما اشوفك ما بعرف شو بصير بغمرك بتلبك بحبك وبطير لما اشوفك ما بعرف شو بصير بغمرك بتلبك بحبك وبطير اشتقت لك اشتقت لك اشتقت لك حبيبي كتير اشتقت لك اشتقت لك اشتقت لك حبيبي كتير من البداية كنت حاسة اني قلبك يلا كمل ده دوب شرفك واحد هيك صلى طب اقعد غني شوي بشرفك فايتين بهالمود تبع الرومانسي هاي رومانسي في قلبك تاني هنا طب قطري الميدو كمان والنبي عشان عينه بتحرقه في غنية غمض عينيك واحلم معايا وهد ايديك واحضن هواك غمض عينيك غمض عينيك غمض عيني بلا بلا زبوط غمض عيني بعرف بس اللحن لا مش نفس اللحن غمض عيني مرة مش شكلها بلا بلا واحلم معايا وهات ايديك واحضن هواك واحضن هوايا لأبعد حد واني اسمعها في طول الوقت انا اللي بالها زي ولا احنا في دنيا لوحدينا صح هاي بس يلا ميدو غني إلا بحبك
ولا بموت فيكي ولا انا متعلقه روحي بايدي. بتجنن كلماتها بتجنن. ولا وحدك بقلبي بصراحه في معك شي 15 عاشقه شريكي حلوه حلوه يا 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 شو حلوين حلوين شو حلوين والبشعة حلاها مثلك لا زايد علي. او ماي جاد ورقاشي أشوفك تعال عايزة ألملم قلبي واحضن نفسي وامشي بعيد عايزة اطيب جرحي ايوه اطيب جرحك عايزة ألملم قلبي واحضن نفسي وامشي بعيد عايزة اطيب جرحي ايوه اطيب جرحي اكيد عايزة حبك ابعد عني عايزة جرحك يخرج مني لازم علم قلبنا يقسى ولازم يقسى ولازم عين من البداية كنت حاسة انا حفوت نام خلاص خلاص الموت خلاص وجيب ال يلا بنات يلا عن جد هي النام انا هروح اجيب لك ال اسمها اجيب لك البتاع البتاع اه عيباني ما رأت لا وانا هنام بقى ان شاء الله بدي عليك بهيدي بعد ده كله كان لك بقول لك يا عبد السلام بقى عبد السلام بقول لك ايه احمد لا تكلمني رجاء خلاص انت بقول لك ايه انت طلعت من الثلاثي خلاص ايشتا انا طلعت من حالي بقول لك في ناس الله يجازيهم كانوا عارفين انت مين لو جات وبدال ما يفهموني قال ايه كانوا مكسوفين وانا كل ده مش شايف انا يا مغمضين كم مرة قلت لك هالحركة تستفزني لا انا بتحبيها بس انت بتساعد تعملني مستفز هيتي في الأساس بتحبي ده أدو حياتي بأمرك حياتي وريني إيه يعني يرفع عينك يدورها كده شوف أنت أحمر ولا حشفي شوية بس أنا عيني حمرة جدا ما أعرفش ليه من هنا لا من مش من هنا يعني بص عاملة ازاي ده طبيعي لا يا بابا احمر من الطبيعي لا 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 احمر من الطبيعي خالص انا يوم السبت ده بيبقى يوم اسود انت برضو عندك حمر شويه انا ما اعرفش في ايه انا حاسه عارف العروق اللي في العين دي انا حاسه بحاجه حاسه ان فيها حاجات جوه حاسه بيهم في جفن عيني ما اعرفش